L'exercice 2, il y a un dioptre sphérique de rayon R1 est égal à 60 cm, de sommet S et de centre C1, séparé par un milieu d'indice N1 et d'un milieu d'indice N2. Dans tout l'exercice, on se place dans les conditions de Gauss. On suppose que le sens positif est celui de la lumière incidente. La première question, donnez la formule de conjugaison et de grandissement linéaire de ce dioptre avec l'origine au sommet. La formule de conjugaison avec l'origine au sommet et grandissement linéaire du dioptre avec l'origine au sommet. N1 sur SA moins N2 sur SA prime. عندنا السوم نسموه هنايا S1 est égal N1 moins N2 sur S1 C1. Le grandissement est égal N1 sur N2 S1 A' sur S1 A. La question 2. Un objet virtuel, un objet virtuel. Il y a un objet virtuel SA est positif et placé à 30 cm de S1. Donnez la position et la nature de son image ainsi que le grandissement linéaire. Objet virtuel, objet virtuel SA positif. Ou placé à la sommet 30 cm. Donc S1A est égal à 30 cm. Attendons les N1 ou N2. N1 est égal à 1 et N2 est égal à 1,5. Nous voilà une conjugaison. N1 sur SA moins N2 sur S1 A' est égal N1 moins N2 sur SC. On a une position de l'image. Position de l'image. N2 S1 A' est égal N1 moins N2 sur S1 C moins N1 sur S1 A. Moins N2 sur S1A est égal نوحدو المقام هنايا S1C fois S1A N1 moins N2 fois S1A moins N1 fois S1C. S1A' est égal S1C fois S1A sur N1 S1C moins N1 moins N2 fois S1A. On dirait l'application numérique. ملي غنديرو l'application numérique حنا عندنا dioptre concave. ملي عندنا dioptre S1 C1 est négatif, est égal à moins 60 cm. On trouve S1 A' est égal à 60 cm. Donner la nature de l'image. La nature de l'image est réelle.
علاش غيال حيت اس عندنا هادي ديوبتر كونكاف N1 N2 هنايا S1 هنايا C1 S1 le sens de la lumière sens positif هو هذا donc S1 A prime خرجت لينا positif donc كاينه في هاد l'espace إذا image réelle. D'abord on va calculer le grandissement. Est égal par définition N1 sur N2 S1A' sur S1A. Déjà قلنا S1A' est égal à 60 ou N1 est égal à 1 N2 1,5 plus 60 cm على S1A. Déjà قلنا S1A est égal à 30 cm. Finalement, le grandissement est égal à 4 sur 3. On va calculer le foyer objet, foyer, image. Dans le cours, je un foyer objet lorsque l'objet se trouve confondu avec foyer objet, l'image d'elle se trouve à l'infini. Donc, nous avons une conjugaison avec l'origine au sommet. N1 sur S1, l'objet confondu à F. L'image d'elle à l'infini. N2 sur Chihaja à l'infini, ça fait 0. Est égal N1 moins N2 sur S1C. On trouve S1F est égal N1 sur N1 moins N2 S1C. C1. Application numérique. Moins 60 cm est égal 120. De même, foyer image, lorsque l'image se trouve confondue avec foyer image, l'objet à l'infini. De même, S1 F' est égal moins N2 sur N1 moins N2 SC. Application numérique est égal moins 180 cm. يلا تبع معايا كونستركسيون جيومتريك. عندنا هذا هو الصومي، غناخدو واحد ليشيل كل 1 سنتيمتر ايكيفالون ديال 30 سنتيمتر. عندنا اول حاجه عندنا خصنا نرسمو هو الغيون شحال عندنا هو 60 دونك نديرو فيه 2 سنتيمتر. ديوبتر كونكاف، هذا هو هذا اس 1 هذا سي 1. احنا رسمناها اون طرافاي اون كونديسيون دو كوس، هي كونديسيون دو كوس بريسك ناخدوها حنايا بحال هكا. لوبجي بشحال بعيد لينا هو 30 سنتيمتر، دونك كل 30 سنتيمتر ناخدوها هي 1. هنايا ا بريم،
هنايا عندنا اس ان ا 30 سنتيمتر 30 سنتيمتر، كاين واحد هو فيرتويال غنديرو هنايا، ها هي ا. صافي فاهمين. بقى لنا خاصنا لي فوي اوبجي فوي ايماج. فوي اوبجي عندنا 120 يعني 120 هي 4 سنتيمتر، 30 60 90 120 هادي اف. يقدر يسولكم في شي امتحان يقول لك كيل لا ناتور دو فوي اوبجي. لا ناتور دو لا فوي اوبجي هي فيرتويال، حيت لوبجي جانا في هاد الجهة وفي هاد الجهة هذا ليسباس ديال لوبجي فيرتويال. اس ان اف بريم ايكال ا موان 180. دونك 30 60 120 150 180. On prend la taille de l'objet ناخدوه في تقريبا 0.5 دي بي. قلنا لي غايون كيجيين باراليل من لانفيني، بويسكو هو فيرتويال خصنا ناخدو لي غايون اللي جايين من لانفيني. ها هو الغايون جاي من لانفيني، ومن هنا كنديرو بوانتي. هاد الغايون اللي جاي لينا باراليل غادوزو من فويي ايماج. هاي فويي ايماج. زيد عندنا سونتر، لي غايون غيجينا من السونتر غيمشي سون ديفياسيون. عندنا غايون واحد الثالث هو اللي غيدوزو من فويي اوبجي. لي غايون كيدوزو من فويي اوبجي ليماج ديالهم كاينه في لانفيني، يعني غير رسمو واحد. الغايون غادي لانفيني يعني ليماج كاين في لانفيني، ولكن الغايون غيجينا مرسمتوش من هنا من لوبجي، غنرسمو من هنايا، حيت الغايون غادي لانفيني اترافيغ السيستيم اوبتيك يدوز من هنا. دا مرسمتوش مزيان، من هنايا وهنا غيكمل التراجي ديالو حتى يتلاقى لينا مع هذا هنا. هنا بي بريم هنايا ا بريم، ولا جينا نحسبوها نلقاو هنايا بيان سي 60. هنايا ان ان تيكالا ان، هنايا ان دو تيكالا 1,5. قالك دون لا ناتور دو سو ديوبتر، واش كونفيرجون ولا ديفيرجون. حنا كاينين دو ميثود قالولنا في الكور. قالك اسيدي الا كان سي لو سونتر سو تروف دون لو ميليو بلو ريفرانجون، يعني لو سونتر كاين في الميليو الكبير، راه كتكون كونفيرجون. اور هنايا في التمرين عندنا لو سونتر سو تروف في الميليو موان ريفرانجون، في الميليو الصغير، يعني سو تروف dans le milieu moins réfringent. Donc راها divergente. Le dioptre est divergent. كاينه الطريقه الثانيه كنشوفوا لي فويي. لي فويي الا كانوا غيال راها
convergent كانوا فيرتويل راها ديفيرجون. رانا نشوفو دي فوي اوبجي راها فيرتويل و فوي ايماج فيرتويل. يعني الا كانوا لي فوي اوبجي اي ايماج فيرتويل لا ناتور كتعطيك ديفيرجون. دابا ميغوار كانت عندنا في الاول كانت عندنا ميغوار كونكاف، قال لك غنزيدو عليه واحد الديوبتر كونفكس سيبارون باغ الميليو ان2. دابا المشكل في التمارين ديال هادو كيف خاصكم تشوفو. سيبوزون عندنا واحد لوبجي كاين هنايا، ها هو واحد لوبجي اترافيغ السيستيم اللي عندنا هنايا هي ديوبتر كونكاف، غيعطينا واحد ليماج انترميديير. هاديك ليماج انترميديير نقدروا نسميوها مثلا ا0. هاد ليماج انترميديير كي ولات لينا بارابور ديوبتر الثانيه، ولات هاد ليماج انترميديير راه هي لوبجي ديال هاد الديوبتر. هاد الديوبتر l'image de l'objet A0 à travers الديوبتر الثانية اش يعطينا واحد ليماج. دابا حنايا باغيين واحد الغولاسيون غتجمع لينا بين لوبجي وبين ليماج الاخرى فيهم. شفتو شنو كاين؟ نعاود. دابا عندنا واحد لوبجي اترافيغ الديوبتر الاولى غيعطينا واحد ليماج. هاد ليماج سميوها A0. هاد ليماج كتسمى ليماج انترميديير. هاد ليماج ولات بالنسبه للديوبتر الثانيه راه فحال الديوبتر الثانيه كتشوفوها فحال لوبجي ديالها. هاد لوبجي اترافيغ الديوبتر الثانيه غيعطينا واحد ليماج. دابا حنا السيستيم كامل عندنا السيستيم كامل شنو فيه الديوبتر الاولى والديوبتر الثانيه. يعني هاد لوبجي اترافيغ السيستيم كامل عطينا هاد ليماج فينال. شناهي الغولاسيون اللي غتجمع ليا بين هذا وبين هذا؟ صافي تفهمنا. اول حاجه حنا نمشيو بشويه علينا. اش قلنا؟ عندنا لوبجي اترافيغ الديوبتر الاولى عطانا A0. هاد لوبجي هذا اترافيغ الديوبتر الثانيه عطانا A بريم. صافي حنا شنو عندنا هنا في ميليو N1 هادي كاينه في ميليو N2 هنا كاينه هادي في ميليو N3. هادي غولاسيون كونجيغاسيون ديال الديوبتر الاولى شنو غتقول لنا؟ هي N1 sur avec l'origine au sommet la S1A moins N2 sur S1A0 est égal N1 moins N2 sur S1C1. relation ديال هذا ناخذوها من هنا. قلنا A0 هو l'objet و A' هي l'image. يعني N2 sur S2A0 moins N3 sur S2A' est égal N2 moins N3 sur S2C2. C2 هاهي صافي. هذا هو السؤال اللي قالو دابا. دوني لا فورمول دو كونجيغاسيون دو دوزيام ديوبتر افيك لوريجين او سومي هي هادي. من وراها قالك اون سيبوز كو لي دو سومي S1 et S2 sont très rapprochés et confondus en un point O. يعني قالك ان S1 راه كونفوندو مع S2 فاش في واحد البوان سما هو او. الا كانت كونفوندو هاد لي غولاسيون دو كونجيغاسيون بجوجهم شنو يولي عندنا؟ يولي عندنا N1 sur OA moins N2 sur OA0 est égal à N1 moins N2 sur OC1. ثانية N2 OA0 moins N3 sur OA' est égal à N2 moins N3 sur OC2. إلا درنا لا صوم ديالهم
حيت هما شنو باغيين، قالك اون سيبوز قالك سون كونفوندي اون ديدويغ لا فورمول دو كونجيغيزون اي لوغونديسمون لينيير دي سيستيم كامل. حنا باغيين واحد دابا دي غولاسيون دو كونجيغيزون ديال ديوبتر الاولى، هادي غولاسيون دو كونجيغيزون ديال ديوبتر الثاني، وكاين حنا باغيين غولاسيون دو كونجيغيزون ديال السيستيم كله. الا شدينا هادي زائد هادي شنو يمشي؟ غتمشي لينا ان دو سيغ او ا زيرو، غتمشي لينا من هنا ومن هنا. الا درنا هادي زائد هادي شنو غتعطينا فينالمون؟ غتعطينا واحد الغولاسيون بين لوبجي وبين ليماج فينال. طيب ومنا دابا الكالكول دو غرونديسمون دو سيستيم. سيستيم شنو فيه دو ديوبتر. دونك عقلوا على هادي الغرونديسمون ديال السيستيم يكونوا فيه دو ديوبتر، دو ميغوار و ديوبتر، 3 ميغوار اللي بغا يكون. شنو كنديرو البرودوي ديال الغرونديسمون تاع دابا على حساب هاد ليكزام اللي عندنا دو ديوبتر، يعني الغرونديسمون ديال الديوبتر الاولى فوا الغرونديسمون ديال الديوبتر الثانيه. الا كان باغ اكزومبل عندنا 3 ديوبتر كنديرو الغرونديسمون ديال الديوبتر الاولى فوا الغرونديسمون ديال الديوبتر الثانيه فوا الغرونديسمون ديال الديوبتر الثالثه. هذا الغرونديسمون دي سيستيم. الغرونديسمون ديال الديوبتر الاولى شنو هو؟ عندنا ميليو ان 1 سور ان 2 OA 0 l'image intermédiaire sur OA fois الغرونديسمون الثاني شنو هو؟ عندنا هو N2 sur N3 OA prime على OA 0. on va simplifier. اش بقات لينا N1 sur N3 OA prime sur OA. هذا غرونديسمون جلوبال. شوفوا كيسيون الاخر واش قالوا لنا كو فو فورمي على دو سو سيستيم اوبتيك، يعني سيستيم اوبتيك كامل عند الديوبتر الاولى والديوبتر الثاني، سيستيم جلوبال. باغيين واحد ليماج تكون غيال و 3 فوا بلو غروند كو لوبجي. يعني نخدمو بالغرونديسمون اللي كنا حسبنا دابا. الغرونديسمون شنو كيقول لينا؟ قلنا قالك ان ليماج غيال و 3 فوا بلو غروند، يعني 3 فوا بلو غروند. 3 فوا بلو غروند شنو قلنا انها غتكون كتساوي لنا هي 3. ولكن هنا ما قالوش لنا واش دغوات ولا غونفيرسي، ولكن قالوا لنا غير ايماج غيال. ايماج غيال شنو كتعني؟ ان او ا بريم كي بوزيتيف. فوالا حنا في التمرين في الاول شنو كانت عندنا ان لوبجي فيرتويال. الا كان اوبجي فيرتويال شنو كيكون عندنا؟ تكون بوزيتيف. ايوا غنجيو نعوضوه هنا. شنو عندنا n1 sur n3 est égal à OA prime sur OA est égal à 3. donc OA prime est égal à 3. n1 sur n2 OA prime كتساوي لنا n3 fois OA sur n1. وكنعرفوا عندنا غولاسيون دو كونجيغيزون ديجا حسبناها، غنمشيو نعوضو فيها او ا بريم شحال كتساوي لينا. ديجا عندنا هادو شحال كيساويو كلشي عندنا، غنلقاو بها لوبجي.